اليوم عملت هيدا الصوص للبطاطا وطلع معي شي ولا أطيب من هيك. قلت لازم نزلكم طريقة على اليوتيوب، بس بدي منكم لايك لهيدا الفيديو وشاركوه لرفقاتكم كتير، وبدي منكم تجربوها الوصفة وتعطوني رأيكم تحت بالتعليقات. هون عندي شي، أول شي حاخد 4 معالق مايونيز كبار حضيفهم عندي، وحارجع اخد معهم 3 معالق كاتشب كمان حضيفهم فوق المايونيز، وحضيف عندي هون معلقتين من الخردل. طبعا هيدي الوصفة لازم تجربوها لأنه عن جد كتير سهلة وكتير طيبة. وهيدا الصوص فيكن تستعملوه لكتير شغلات، مش بس للبطاطا، حتى لوصفات الدجاج المقلي بيطلع شي بشهي كتير. من بعد ما ضفنا الخردل حضيف عندي هون ملعقة بابريكا مدخنة، وبيرجع عندي هون ملعقة توم كمان حضيف عليهم، هيدا توم بودرة انا ضفت عليهم هلا. ومن بعد ما ضفنا هالتومات عندي هون ملعقة الصويا صوص، طبعا الصويا صوص مهمة معهم، بتعطيهم طعم يعني شي ولا اطيب من هيك. فمن بعد ما ضفنا الصويا عندي هون شوية من الملح، طبعا ما تضيفوا كتير ملح لانه عندي الصويا هي مالحة بتجي. حنضيف عليهم كمان ملعقة من الأوريجانو، وهون الحر حسب الرغبة. اللي بحب الحر طبعا في يضيف شوية حر، واللي بحب ما بحب الحر في ما يضيف حر. حارجع اضيف عليهم هيك رشة من الفلفل الأسود وعصرة من صغيرة من الحامض. فيكم تستبدلوا الحامض بالخل الأبيض، بس أنا استعملت الحامض لأنه حيعطيه نكهة كتير طيبة. ومن بعد ما ضفنا هالمكونات حاخلطهم كتير منيح ليطلع معكم المزيج مثل ما انكم شايفين. شوفوا لي هذا المنظر، حطيت فيهم حبات البطاطا وبلشت هيك حطه بقلب هالصوص وبلشت دوقهم. هلا ليكوا الطعم، ليكوا عن جد شي ولا اطيب من هيك. هلا روحوا جربوها واعطوني رايكم تحت بالتعليقات كيف طلعت معكم الصوص، وصحتين وهنا للجميع.